ازاي تحسب سعراتك الحرارية؟ اول حاجة لازم تعرفها ان كمية السعرات اللي جسمك محتاجها في اليوم بتعتمد على نسبة نشاطك. يعني نشاطك قليل، نشاطك متوسط، نشاطك عالي. هي بتفرق يا كابتن؟ بتفرق جدا، وده اللي هنعرفه دلوقتي. لو انت مش بتبذل مجهود كبير في خلال اليوم وكسلان دايما، فده هتكون معادلة حساب السعرات بتاعتك. طب لو انت من النوع التاني اللي بيعمل مجهود بس نص نص، دي هتكون معادلة الحساب بتاعة سعراتك الحرارية في اليوم. طب لو انت بقى بتعمل مجهود كبير ورايح جاي طالع نازل، بتروح مشاوير وبترجع من مشاوير، فدي هتكون معادلة الحساب بتاع سعراتك اليومية اللي انت محتاجها. طبعا لو انت عايز تخس، هتاخد الناتج بتاع سعراتك اللي هنفترض ان هو 2000 سعرة، وهتنزل من 250 ل 500 سعر حراري. لكن لو انت عايز تتخن، هتاخد نفس مجموع السعرات اللي هو 2000 سعرة، هتزود 250 لحد 500 سعرة. لو الفيديو فادك وعرفت ازاي تحسب سعراتك، اعمل شير للفيديو عشان كله يستفيد. ودعمني كده واعمل فولو لايك وانت معدي، واكتب لي في الكومنتات رأيك لو عندك اي تعليق على الفيديو. وبس كده، تصحابكم السلامة.